كيفاش نواجه راجلي؟ كنحس غادي يطلب الطلاق بسبب ما ولدش، ما بقاش يهضر معايا. واش بغيتي تتبيضي ولا؟ خاصك تفهميني، ملي كتكون شي حاجة بيدك انت نقد نفهم الشعور ديالك والاحساس، ولكن ماشي بيدك، بيد الله. انت غتصلي جوج ركعتين وغتبكي على رب العالمين، واللي فيه خير غيجي. كان الخير في الاولاد غيعطيهم لك، كان الخير في هذاك الراجل يمشي بحالته غيبعدو. صافي، من الاخر ما تبقاي تخمم ما والو. نعسي ليا دور، شوفي، خوي لي دماغك من كاع ديك الظنون ديال العائلة غتضحك عليا والحياة غتسود وانما هو شي. ديري يقينك بالله سبحانه وتعالى. قد ما انت بعيدة على ربي، قد ما انت دايرة شي يقينك برب العالمين، قد ما غتعذبي في التفكير ديالك وقد ما غتضيق حيلتك، ما غتبقاش عندك. فهمتي؟ ربي هو اللي ما عطانيش الاولاد وانا راضي بحكم الله حتى الموت، والذي لا رب سواه. لو كان الخير في ذاك الراجل تيبقى لك، ولو كان الخير في الاولاد والله تيعطيهم لك. راه شحال من والد والد الاولاد وخرجوا ليه شماكريه دخلوه الحبس، وشحال من واحد كيتمنى الاولاد وما عطاهمش ليه الله. ورضا بحكم الله سبحانه وتعالى. حياة هذه، حنا في الحياة ماشي في الجنه، الجنة اللي فيها كل شيء. فهمتيني؟ الله يسهل عليك اختي. شو مالك مخلوعه ومدعوقه وحقتي؟ ماك واخده كريستيانو؟ واش واخده كريستيانو؟ واخده ابا هريره؟ شكون واخده؟ شكون واخده؟ وعفهمي دابا تشع شكون واخده؟ واخده ميسي؟ شكون؟ كاظم الساهر؟ اش واخد؟ ايوا واخده واحد كيشد 80,000 ومخلوعه. والله يرضي عليك اختي، في 60 صاحبتي 80,000 كيعطيك منها 4000 في الشهر. سيري خدمتي ب 2000 درهم غتولي احسن من عنده هو. مالك مخلوعه ومدعوقه؟ ما ها يلا سالات الحياه، باش كاين كاع. حيت انا يبقى فيا الحال الا كنت انا سبب في المشكل. نهضر معاك الا كنتي تي كتشربي الفنيد باش ما تولديش معاه حقا، ولكن انت ما بيدك والو وعايشة في الرعب. علاش؟ تالين تالين، ما يمكنش، ماشي منطقي هادشي اللي كتعيشي انت. ركعتين اثنين اليوم وبكي على رب العالمين وغتشوفي الامور كيفاش غتبدل. عرفتي الا درتي قيام الليلتي، قسما عظما، حنا كيكون عندنا الجبل، واخا تشوفيني انا كنضحك وعزيز عليا، كيكون عندي راسي كيعمر عليا. كنبقى معكم حتى الجوج ولا ثلاثه، كنسالي كنمشي نتوضا وكنجبد الصلايه جوج ركعات، كنسى المشكل اللي عندي، كنعس. الغد كندن وصافي، وانا واقف معكم كي السبع. اش كاين المشكل؟ واش تي مسطيه؟ ياك ما كتصاحبينا حنا كنلعبوها بكارت وحده؟ راه ماشي عندنا كارت وحده، عندنا هك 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 نطارق، شي message، وشي باغي يحشيها لك، وشي باغي يديك الحبس، وشي باغي ينصب عليك، واش عندك تصحابينا. فهمت؟ كلشي كيفوز كالسبع. ينعل جد مول ابتسامة وينعل دين. شوفي بوك، نمشي عند امي ونعنقها، كنقول لها ماما توحشتك، كتقول لي الله يرضي عليك ولدي. صافي كنعاس. وراه حنا ما كنا والو اصلا. واش تيبيله؟ واش كتصاحبي راسك زعما تي والو؟ ما تبقايش. حنا كنعيشوا في جميع الطقوس وجميع الامور وجميع المستويات. حنا ما كتخلعنا حتى حاجه، تخلعنا حاجة وحده، صحتنا وصحة اللي عزيز علينا. لا مشات، الا شفنا شي واحد عزيز علينا مادي في صحته، تما فين كيبقى فينا الحال. اما كلشي كيدوز وكلشي كيفوت، ويكذب عليك كذاب. صافي، بركة ما تعيشوا في الطاقة السلبيه. نفضي، خوي حاجة اللي مرضاك خويا. اش كاين كاع؟ ياك كنا غنموتوا صافي. واش الموت كاينه؟ كاينه العوين. واش كتعيشوا؟ والله ما عرفتكم وحق الرب. تينعل جدو البشر، والله ينعل جدو. صافي، كما بغى يكون نوع. فين كاين المشكل؟ اللي عطيني شي حاجة يديها معاه، اللي عاطيني شي حاجة يديها معاه. فين قلت شي حاجة عيبه؟ قلت شي حاجة فيها المشكل؟ ها.